أهل بحر البقر الناس المحترمين اللي دايما من خدماتهم ضايعين ومحرومين. مية وكهرباء دايما قاطعين، ومفيش مستشفيات في بحر البقر نكون فيها متعالجين. حتى الطرق بتاعتنا زي الطين، من أول طريق بحر البقر الحسينية لعند الطرق الفرعية زي طريق 11 بحر البقر، طريق 6 15، طريق 4 خليج الدواغرة، طريق الجبهة من لحتة بوحش، طريق اليمن، طريق المجريف، طريق 8 الصالحية، طريق 27. الطرق اللي دايما احنا عليها متبهدلين ومتمرطين. بس انا عايز اقول لحضراتكم يا ساده يا مسؤولين ان كل الخدمات دي احنا مش عايزينها، لان يمكن احنا بيها او من غيرها عايشين. بس انا عايز اقول لحضراتكم على خدمه واحده بس، ويا ريت تكونوا بيها مهتمين. هي مش خدمه، ده حلم بيحلموه اهل بحر البقر بقالهم سنين وسنين. حلم بيحلموه اكتر من 45,000 شخص في بحر البقر دي عايشين، بيحلموا بيه وهم صاحيين وهم نايمين. حتة مستشفى 2 بحر البقر علشان خاطر نكون فيه احنا وعيالنا متعالجين. ومستشفى ده على فكرة مش هيكلف كتير، لان المستشفى ده مبني ومشطب وجاهز وخلصان بقاله سنين وسنين، ومكلف ملايين على فكرة. وحضراتكم جيتوا استلمتوه منا وعملتوه وحدة صحية بحجة ان مفيش في بحر البقر دي عيانين. امال ايه الناس اللي عيانه بالملايين، او ايه المرضى اللي بالملايين، وايه الناس اللي بتجع على السكك وهم ماشيين دول مين؟ اتقوا الله فينا يا مسؤولين، اتقوا الله فينا. ده كل العمليه ده كل المستشفى ده مش هيكلف كتير، لان كل العمليه كام جهاز وكام سرير. كل العمليه كام جهاز وكام سرير وكام دكتور يكون عنده ضمير يعالج الغلابه المساكين، وبكده يمكن ترحمونا شويه من العيادات الخاصه والمستشفيات الخاصه والدكاتره اللي فينا زي المناشير. اتقوا الله. وبعدين عايز اقول حاجه تانية، حته المستشفى ده هيحمي ناس كتير. بلادنا هنا او بحر البقر فيها اكتر من 35 قريه، وناس فقراء وناس فلاحين، او مش كلهم فقراء بس فيهم ناس كتير فلاحين، ناس شغاله باليوميه، يعني يوم يشتغل و10 نايم في البيت، او يومين يشتغل وشهر نايم في البيت. فمش هيجيبوا حاجه. لا ده هو يمكن مش معاه حق الدواء، مش معاه يدفع للدكتور كشف، لا هو مش معاه حق الدواء اساسا. فاعملوا حته المستشفى حتى على الاقل يمكن يحييهم، او يمكن يعمل لهم امل لبكره. يعني كل الخدمات احنا معدومين منها والله صحيح، لا في طريق، كهرباء معدومه، ميه معدومه، كل شيء معدوم. يعني يكفينا حته مستشفى حتى نتعالج فيه. سلام.